السلام عليكم خوتي المغاربه. شنو نقول لكم، لسان ثقيل ويني خصني نهضر، عرفت اش نقول. المهم الفيديو اللي خرج 80% فيه ولا ما نقدر مفبرك. ثاني حاجه الشعر كحل وهنا الشعر ابيض. لوطيل اللي جلست فيه كانوا معايا صحابي، ما عرفتش انا هادشي كله اللي شفتو ما عرفتوش فين وقع وامتى وقع وفاش، ما عرفتش. اللي كنقول للمغاربه كاملين وهو عندي وليدات، هما علاش انا دابا كنهضر. انا ما كيهمنيش، النهار الاول بغيتوني كفنان مغني الله يكثر خيركم، اليوم تكرهوني كاع الله يكثر خيركم من حقكم، ويني وليداتي لا. وهادشي كله اللي خاصو يتحاسب عليه اللي صور كاع ويكون كاع هادشي يصوروا. شنو الهدف؟ الابتزاز. خلصت على هذا الفيديو هادي 10 سنين وصيفطوه ليا وخلصت، مشيت لهولندا وال manager وماناجيرات جوج الناس في هولندا كنخدم معاهم هما اللي تكلفوا، مشاو لاسبانيا وخداو السيدي وهرسوه وعطيت فيها 3 المليون ونص ولا ما عرفت 4 المليون. داز حتى لدابا عاوتاني وبدا وتجبد هادشي. مشيت للبوليس درنا الاجراءات لدرجه انني مشيت عندهم وخرجوا معايا مساكن الله يكثر خيرهم، ودرت معاه هذا اللي كيبتزني وهرب ليهم. ودابا راه شدوه، راه هو عندهم في الكوميساريه هادي يومين ولا 3 ايام قبل ما يخرج الفيديو. يعني الابتزاز كما وقع ليا انا غادي يوقع لاي فنان. اللهم كننصح الفنانه كلهم يحضروا ريوسهم ويغنيو، وانا الله يسامح ليا وكنطلب منكم المسامحه دائما، كنطلب المسامحه، ما باغيش زعما باش كندافع على راسي، وقع. المهم كونوا مغاربه، ربي راه كيستر كاع، لا ربي كيستر، الله اللي خلقنا استرنا، اللي شاء الله هو الاول اللي كان حاضر في هذا النهار شاف وسترني. ستروني على وجه دوك الوليدات اللي كيقراو، عندي جوج بنيات كيقراو في المدرسه، l'âge ديالهم ماشي صعيب 15 و 12، هما اللي خايف عليهم. وكنطلب المسامحه من جميع المغاربه، وراه عييت من الابتزاز وفي الاخر خليتهم ينشروا هادشي واللي عطا الله السوق. وهذا نتمنىكم تقبلوا مني، راه اي واحد يغلط، حيت دابا لحد الان ما كندافع.